حسن وحسن وحسن ونوض صاحبي. حسن وحسن ونوض نمشي لحالها. وحسن يا ودي نوض، ما تنوضش. حسن حسن وحسن. اش هاد البرد هذا، اش هاد السميق لي هذا، وكي غنديرو غدا في الصباح بكري. المهم وكي غندير والله لا مشيت الخدمه غدا، واخا تنوضوا والله لا نتبرب. انا نقول لكم من هنا.